سلام الله عليكم أصدقائي ومتتبعي قناة سكولة طب. إذا احنا في الفقرة الثالثة ديال الامتحان جو مو غونفورسي. في الأول جو مو تيستي الأول والثاني، دابا هذا جو مو غونفورسي يعني غادي نركز مزيان أكثر من الأول. إذا غادي نمشيو باش نبداو في أول سؤال ولكن بعد الفاصل. إذا السؤال الأول ديالنا كيقول dessiner 4 rangs à l'extérieur de la ligne. شنو اللي خاصني نعرف؟ إذا نرسم 4 ديال الدوائر فين؟ à l'extérieur de. شنو هي l'extérieur de؟ حنا قريناها. إذا l'extérieur de هي خارج لا لين. فين هو لا لين؟ إذا هذا هو لا لين. إذا غادي نرسم لي سيركل خارج لا لين. إذا نديرو ليهم بحال هكا. ها هو غون الأول. شحال طلبوا منا 4 ديال لي غون. ها هو غون الثاني، المهم ميكونوش حدا حدا. ها لي غون الثالث، ها غون الرابع. إذا 4 غون à l'extérieur de la ligne. Très bien, 4 rangs à l'extérieur de la ligne. دابا قالوا لنا ديسيني 3 تريونغل à l'extérieur. او خطأ فادح. شتي رانا قالوا لنا à l'intérieur يعني داخله ماشي l'extérieur. إذا لي غون غادي يكونوا داخل لي غون. هنا غيكونوا لي غون 4 ديال لي غون داخل لا لين. شتي وانت ما رديتيش معايا البال وحنا خطأنا. قلنا الانتيريور هي داخل لا لين 4 الدوائر، و اليكستيريور هي خارج لا لين. مزيان. اذا غادي نرسمو لي تريونغل 3 خارج لا لين. ها واحد، ها جوج، 3 هادو خارج لا لين. تري بيان. à l'extérieur de la ligne. Donc, question numéro 2. Dans question numéro 2, dessine 2 carrés à gauche de trait. Ah ouais, le trait. Finalement, la gauche de le trait. Ouais. Dans la gauche du trait, ouais. Ou la droite, ouais. Donc, غادي نديرو à gauche de trait. غادي نرسمو ياش؟ غادي نرسمو لي كاري. إذا 2 carrés à gauche du trait. Donc, نجيب لي كاري à gauche du trait. ها الكاري أولا، ها الكاري ثانيا. تري بيان. إذا 2 carrés à gauche ديال لو تري و 5 rangs à droite. إذا غادي نرسمو لو 5 rangs à droite. بلاتي كاع نبدلو الكولور. ها الغون الأولى، غون الثانية، غون الثالثة، غون الرابعة، اي غون خامسة. إذا عندنا 5 rangs فين؟ à droite du trait. Voilà. Très bien. إذا à droite du trait. ماشي كيسيون اللي من موراها ثالثا. إذا قالوا لنا écrit en chiffres les nombres. إذا هما مكتوبين en lettres وحنا خاصنا نكتبوهم ماذا؟ en chiffres يعني بالأرقام. نكتبوهم باش en chiffres يعني بالأرقام. 5 فوالا 5 بالأرقام ياتي 5 تري بيان. 0 برافو 0. 4 تري بيان 4. 1 3 تري بيان. 2 برافو عليك. إذا كتبناهم اون شيفر يعني بالأرقام. مزيان. نمشيو للتمرين رقم 4. إذا إكزيرسيس نيميرو 4 كومبليتي. إذا أتمموا. إذا حنا عرفنا نكونتيو من ل 1 حتى ل 20 أولا من لو 1 حتى لو 2. إذا 1 2 شنو كيجي مورا 2؟ كيجي 3 مورا 3 4 مورا 4 كيجي 5. تري بيان. إذا هنا 4 2 5 4 3 2 et 1. برافو عليكم. تري بيان. حسن جدا. تنمشي للإكزيرسيس 5. إكزيرسيس 5 كومبليتي لي طابلو. عندنا الجداول خاصنا نكملوهم. إذا شنو من درس هذا غادي نستعملو فيه؟ هو جوست افون
ou bien juste après. إذا شنو كنقولوا juste avant le 4 c'est le 3. Avant le 4 c'est le 3. Après le 4 c'est le 5. Le numéro juste avant le 3 c'est le 2. Et le numéro juste après le 3 c'est le 4. Le numéro juste après le 1 c'est le 0. Et le numéro juste après le 1 c'est le 2. Très bien. إذا هنايا عطاونا 3 2 هي juste après juste avant le 3. إذا 1 2 3. إذا شنو نديرو هنايا؟ غادي نديرو 2. لا ما نديروش 2 ولكن غادي نديرو ياش 3 حيت 3 هي juste après le 4. 3 هي juste après le 4 و juste avant le 4 هو le 5. إذا 3 juste après شكون اللي قبل منا هي لو 2 وشكون اللي بعدها juste avant شكون اللي من موراها هي لو 4. برافو. إذا 1 شكون اللي قبل منا 0 شكون اللي من موراها 2. تري بيان. إذا هذا درس ديال juste après juste avant. C'est exercice 6. Et dans l'exercice numéro 6, ranger du plus petit au plus grand. إذا غادي نرتبو من الأصغر إلى الأكبر. ranger هي أرتب من الأصغر إلى الأكبر. عندي الأعداد هنا عندي 3 عندي 5 عندي 4 عندي 0. إذا من الأصغر إلى الأكبر. إذا شكون هو اللي صغيور فيهم؟ فوالا 0 هو اللي صغيور فيهم. شكون اللي كيجي من مورا 0 0 1 2 3. إذا كيجي من مورا 3 4 عاد غادي يجينا 5. برافو عليكم. إذا هنايا عندنا شكون الأول باش كنبداو بالزيرو ما كاينش 1. إذا 1 من موراه 1 2 2 3 4 ما كايناش 4 5. برافو. هنايا 0 كاين 0 1 كاينه 1 2 كاينه 2 3 ما كايناش 3 4 ما كايناش 4 5. برافو. اذا هذه طريقه زوينه باش كترونجي. هنا 0 مورا 0 كاين 1 ما كاينش 2 مورا 2 3 مورا 3 كاينه لو 4. برافو عليك. اكسيلون طرافاي. إذا نمشيو لإكزارسيس نيميرو 7. إذا إكزارسيس نيميرو 7 هي كالكولي وهذا الدرس ديال لا سوم انفيريور ا 10. إذا 2 بلس 2 إيكال 4. برافو. 1 بلس 1 إيكال 2. 3 بلس 0 إيكال 3. 1 plus 3 égale 4. 0 plus 2 égale 2. 2 plus 1 égale 3. 3 plus 2 égale 5. 1 plus 2 égale 3. 3 plus 1 égale 4. 1 plus 4 égale 5. 4 plus 1 égale 5. 2 plus 3 égale 5. Très bien. Bravo.
إذا تخوفي كاع الأعداد اللي زكريتيو. قلنا 1 - 3 يساوي 4. قلنا 0 - 4 يساوي 4. قلنا 2 - 2 يساوي 4. قلنا 3 - 1 يساوي 4. و 4 plus 0 égale 4. Par rapport au 5, 1 plus 4 égale à 5. 2 plus 3 égale à 5. 3 plus 2 égale à 5. 4 plus 1 égale à 5. 5 plus 0 égale à 5. 0 plus 5 égale à 5. Bravo. نمشيو l'exercice numéro 9. Complété par l'un des signes inférieur supérieur ou égal. إذا هنا نكملو بواحد من هاد الإشارات، واش تساوي، واش أصغر، واش أكبر. عندنا 4 3 plus 4 égale 4. إذا 4 بحال 4. إذا غادي نديرو égal. برافو. عندنا 1 plus 2 égale 3. إذا 3 مالها inférieur. إذا صغيرة على 5 وغادي نديرو inférieur. برافو عليكم. إذا هنا 4 plus 1 égale à 5. و 1 plus 4 égale à 5. إذا 5 بحال إذا غادي نديرو égal تساوي. très bien. إذا عندنا 2 plus 3 égale à 5. 1 plus 2 1 égale à 2. إذا 5 supérieur à 2. إذا 5 كبيرة وغادي نديرو أكبر. مزيان. إذا نجيو هنا 2 plus 2 égale à 4. و 4 كبيرة على 3. إذا غادي نديرو supérieur. برافو. هنا 3 plus 2 égale à 5. إذا 5 supérieur على 4 كبيرة من 5 كبيرة من 4. إذا غادي نديرو supérieur. برافو. إذا هنا عندنا 2 plus 1 égale à 3. وهنا عندنا 3 plus 1 égale à 4. إذا شكون اللي كبيرة، 4 ولا 3؟ إذا 4 هي اللي كبيرة. très bien. غنجيو عند آخر رقم، عندنا 1 plus 3 égale à 4. و 3 plus 2 égale à 5. إذا شكون اللي كبيرة، 5 ولا 4؟ 5. برافو. إذا غنديرو الرمز ديالنا اللي هو très bien. الله يعطيكم الصحة. إذا كنتمنى أنكم فهمتوا مزيان الامتحان ديالنا، داز بخير وعلى خير. لي بارتي بثلاثة بهم. إذا موعدنا في حصة أخرى إن شاء الله. خليتكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.